جود جود جود. جود الزاوية الزاوية. هذه الغيمة مرة ثانية عودت علينا ما شاء الله تبارك الرحمن بردية. الله تبارك الرحمن ما شاء الله تبارك الرحمن. اليوم يوم الخميس 28/11/2019 في الرتقة. لا إله إلا الله. اللهم صيب النافعا اللهم صيب النافعا ما شاء الله تبارك الرحمن. El problema es que no me ha dado una respuesta. Señora, es usted una mujer muy Gracias. Pero Roberto se fue, señor. No, no digas eso. Ya te dije que solo necesito un poco de tiempo.